يا مساء الفل على بتوع الكوره وماتش الاهلي وانبي، او خلينا نقول ماتش الاهلي لوحده. اساسا الاهلي النهارده ما كانش فيش منافس، يعني كان في احصائيه لغايه الدقيقه 82 20 كوره احنا على الجون، هم شاطوا كوره واحده طول الماتش تقريبا. ايه يا عم كولر في ايه؟ الدنيا مش كده، الدنيا هات وخد، مش كده. في ايه؟ انت ده شملت المنافسه خالص. تتكلم بقى على سرعه وعلى ايجابيه وعلى ضغط عالي بشكل مش طبيعي ومجهود بدني جبار وكوره على الارض وسكسي فوتبول وكل حاجه انت عايزها في الكوره. تحس كده انت بتتفرج على مانشستر سيتي بس على الضيق شويه. كميه باصات مش طبيعيه، بتخلق فرص كتير جدا، حتى لما بتخسر الكوره بتقدر تسترجعها بسرعه جدا بسبب الضغط العالي اللي عامله كولر. وتحس ان اللعيبه كلها فريش كده، مفيش اجهاد باين على اللعيبه ما شاء الله. انت لو رجعت بالذاكره من سنتين كان في مستشفى في الاهلي ما كناش بنلاقي لعيبه نلعب بيها اساسا. زود عليهم سلسله الانتصارات المتتاليه والكلين شيت كالعاده، وكمان برضو زي ما قلت قبل كده ان انت دايما في كل ماتش بتسجل جون واتنين، ده غير كم الفرص اللي ضاعت طبعا. وكنت عايز اتكلم في نقطه من اسباب ظهورنا بالشكل ده، وهي كلمه السر بالنسبه لي، هي قوه نص ملعبنا. تخيل ان انت بتلعب بحمدي وبمروان وبديانج، والبدائل بتاعتهم عندك بره السوليه والقندوسي وقفشه، اللي هو بتتكلم فيه تعدد وتنوع جدا في نص الملعب بتاعك يخليك بتلعب مستريح. لكن اللي يركز النهارده كله كوم، وديانج لما بيكون في حالته كوم تاني، كواليتي تاني خالص بعيد عن لعيبه الدوري المصري عموما او اي لعيبه محترفه احنا بنجيبها. المهم بقى ان الواحد تقريبا نام في الماتش من كتر البساطه اللي الاهلي عمال يعملها، وانبي مستسلم ورامي الفوطه من الشوط الاول، والاهلي تحس ان هو بيلعب تمرين اساسا مش ماتش، والواحد هادي طول الماتش واعصابه رايقه لغايه ما ينزل مين صاحبنا طاهر محمد طاهر عشان يفور دم الواحد ويخليه يتعصب ويخرج من المود، مع اننا كسبانين والماتش مش مستاهل. بس هو نزل سبحان الله عشان يعمل انفراد، هو اللي قاطعها، يعني هو خلقها لنفسه. ما كنتش يا عم قطعتها ولا رحت انفراد بدل ما تخلي الواحد ينفعل واعصابه تتحرق. عموما عشان ما نطلعش عن شعوري اكتر من كده، نخلينا في الايجابيات احسن. بالنسبه لجول محمد شريف النهارده، انا محمد شريف لو حد ركز معاه هتلاقوا ان هو الشوط الاول تقريبا ما لمسش كوره، او لو في احصائيه ممكن يكون لمس كوره او كورتين طول الشوط. بس الجامد قوي فيه ان هي الكوره لما جات له، او الكوره الوحيده اللي جات له جابها جون. مش مهم بقى ان هي جابها جون، لا ده جون جامد قوي كمان. الكور دي صعبه جدا، يعني اللي بيلعب كوره صعبه قوي على وسط اللعيب، والكوره جايه عاليه ان هو يلف وسط كل ده. الاجوان دي بتاعت عماد متعب، مش اي حد بيجيب الاجوان دي، فان هو ما يكونش في الماتش اساسا وتجيله كوره زي دي ويحطها جون، فشابو محمد شريف انت مركز جدا ونتمنى منك اكتر من كده. نقطه تانية برضو لاحمد عبد القادر، بعيد عن الحنكشه اللي نزل عملها الشوط الثاني، هي الايجابيه في الجون الثاني بتاعه، انه يوصل للمنطقه دي ومفيش ضغط عليه. اي لعيب بكواليتي عالي لازم يشوط من بره ال 18. احنا كنا مفتقدين اساسا لحته التسديد من بره دي غير السوليه وحمدي فتحي، يعني فكويس ان اللعيبه يبتدي يبقى عندها جرأه وايجابيه على الجون، خصوصا ان الكور دي ما بتبقاش محتاجه فزلكه يا عبد القادر. وفعلا لما شاطها جت جون ووسعت الفارق وقتلت الماتش تقريبا. وكده نبقى اتكلمنا تقريبا على كل حاجه في الماتش الميت ده. لو الحلقه عجبتكم ما تنسوش تعملوا لي لايك وسبسكرايب وشير، واشوفكم الحلقه الجايه على خير.